السلام عليكم. هذا الوحش البشري، هذا الطحان، هذا الوحش على صفة إنسان، هذا هو اللي اغتصب 40 طفل بحي الحاسي بوهران. حاجة الأولى، هذا المدعو مازوزي زايد في سيدي بالعباس، وتحياتنا للعبابسة الرجال parce que انت ما تمثلهمش، وساكن حاليا بحي بوعمامة بالحاسي. هذا الإنسان هذا قام بعدة جرائم اللي ما يجوش في مخك. هذا الانسان هذا ما عنده قلب، ما عنده ضمير، ما عنده احساس. حاجة الاولى، مطرد امه من الدار، محاوزها، ضاربها ومخرجها من الدار. حاجة الزوجه، مغتصب 40 طفل ومصوره ومعذبه ومكتفه بالسلك. وكي باش علاه؟ باش en cas يبغوا يهضروا ولا يبغوا كيما قال لك يصارحوا والديهم ولا يروحوا يشكوا، ولا يقول لك غادي يكشفنا وغادي كيما نقولوا يدير لنا عقده نفسية طول الحياه، parce que نعرفوا باللي المجتمع اللي رانا فيه ما يفهمش القضية اللي تكون فيها، يردك فاملات direct ولا انت فيك وفيك. هذه زعما معروفه. هذه الحاجة اللي ضرتني بزاف صاي خوتي. وحاجه واحدة اخرى، هذا الانسان طرطق قريب 100 واحد في الحرقه. سيدي يديرهم كاع، يديرهم كاع، ما تنخلعش، يدير كاع الصوالح اللي ما يجيش مخك يديرهم هذا. وبلا ما نحكي لك على المخدرات وهاد الصوالح. بصح اللي ضرتني بزاف انا، دي دراهم الناس، معذب اطفال. علاه خويا؟ علاه بيك؟ علاه بيك؟ انت مسلم، انت عندك تصوم رمضان وكلش. على بالك بلي احنا مسلمين جايين حنان، قلبنا كبير، ولا ما على بالكش؟ ولا انت مشي معانا كاع. هادو الناس اللي تلقاهم دايرين كيما هكا خوتي، صاري لهم صوالح مقودين في الصغر. كاين اللي كي ما يقدش يهضر يولي venger. كاين اللي هذا تلقى مزكرين فيه، parce que اللي زكر في البزوز مزكرين فيه، surtout بالطريقة اللي راك كون نقولوا بالك فيك vice ولا قال فيه vice غيتم. كاين اللي ما يبينهاش، انت لا راك تعذبهم. ومانيش نشجع في هاد الامور، راني في زوج مجرمين انا عندي، في زوج، كي ديرها هاك كي ديرها هاك. شاولا هذيك شغل عدم الانسانية نيشان. اما لها كما قال لك بعد كما قال لك التحريات تاع الامن تاعنا الوطني، وكما قال لك مع خونا تاع اورو انفو، قاموا بعمل جبار وطيحوا لنا هذا الطحان، هذا الرخص، هذا اللي ما فيش الانسانية بتاتا. هذا الانسان هذا ما يليقش يعيش معنا في الحريه. نطالب من العدالة الجزائرية باش يحبسوا هاد الجرائم. كما درتوا قوانين على البوشيه ودرتوهم على المخدرات، ديروا لنا قانون على هاد الناس، اعدام خويا. كنت خلهم عقده نفسية يتعذب معاهم كيف كيف. انا نطالب من العدالة الجزائرية، وخوتي ان شاء الله كاع يطالبوا باش يديروا لنا الاعدام، surtout هذا الانسان هذا ان شاء الله يعطوا اقصى العقوبه، parce que انا هذه condamné à mort ياكل ويشرب ما تساعدنيش انا، parce que هذا الانسان ما يليقش يعيش، هذا يليق يتعذب كيما عذب الناس معاه. هذا ما هو ما رحمهاش، باغي يرحم البزوز. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا نشوف راه وصلنا واحد الوقت خوتي والله لا عقلك يحبس، قسما بالله ماني فاهم والو. انا من التالي سمحوا لي خوتي، تفو عليك نعل والديك كاع صقع عليا. الوحوش البشرية اللي راهي تغتصب الاطفال الصغار والمراهقين والقصر، هادو ما لازم لهمش حبس 20 عام و30 عام حبس، لا، لازم لهم الاعدام. الاعدام تجيب هذا مرض راه ينتشر راهم بزاف، كما اللي قبوه اليوم في وهران، مغتصب 40 واحد، 40 واحد ضيع له المستقبل تاعه. ها هو دايرهم les vidéos. هادو 40 واحد كي راهم عايشين، كي راهم عايشين، الحالة النفسية تاعهم كي راهي. تقبلها في ولدك؟ تقبلها؟ نقبلها في ولدي؟ ما نقبلوهاش. تما لازم كاع نتعاونوا باش نقضوا على هذه الظاهره. التبليغ، بلغ، والدولة لازم تعدم اعدام في حق هادو. وين بيها؟ ورانا رايحين؟ وكاين بزاف من هادو، كاين بزاف غير ما بلغوش عليهم ومازال ما نعرفوهم، مازال ما ينفضحوا. هذه راهي كارثه، راهم غير يزيدوا كل يوم واحد زوج، واحد زوج، هذه خطره 40. تما كوما نكشفش هذاك راه في 80 و100. الى متى؟ نطالب من الدولة كمواطن جزائري، نخاف على وليداتي وعلى وليدات الناس. عندنا هادو لازم لهم الاعدام. شدير بيهم هادو؟ شدير بيهم؟ ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. نتمنى الرسالة تاعي توصل للسلطات المعنية. السلام عليكم. خوتنا السلام عليكم، صبحيه مباركه. عبالك خبر البارح تاع وهران في الحاسي، هذاك اللي خسر 40 غريان، عباك الرقاد ما جانيش. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وهذا المصيبة عباك من تجي؟ من نسا اللي يطلقوا ولادهم برا. الغريه اللي تصاحبه صديقي انت الاب اخويا، ماشي تروح تلها لي بكارو تاع زطلان وتسمح لي فيه ولدك خرج عليا تقعد تطرد فيه وكاع. عباك غريان كي تقهره من يكون صغير رزقك ينقص. وحاجه ثانيه، يولي انسان بحبه حلوة يسخفه، بيسكلات يسخفه. لا، ربي يهدينا خوتي. والله العظيم انا من نهضر لكم هكا ماشي ال moral يطيح ولا ماذا بينا نديروا القلب، parce que الغريان قال لك تسال عليه عند الله عز وجل. يسيدي راه صاحبك. والله لا كارثه، تشاو ولا 40 غريان ولا مالك. هادو 40 غريان مساكين كيما يكبروا العقدة تاعهم، والديهم، جوارينهم، مصيبة كحله. ندعو الله، هذه هي: من ابتعد عن ذكري فله معيشة ضنكا. والله نتمنى لكم كل خير خوتي، اقسم بالله العلي العظيم. ولدك ديرة كيما صاحبك، ما كاش اللي يولي يغشه، ما ينجموش كيحشوها له صديقي، يولي دراعك اليمن. ها وليتو ديروا تيك توك، طلقوا ولادكم برا، خرج عليا، بعد عليا. نقسم بالله لا كاين حديث تاع النبي عليه الصلاة والسلام، واحد الانسان راه عند النبي عليه الصلاة والسلام، قال لها رزقي راه ما كانش. قال لها قولي شا درت؟ قاعد يراجع في نفسه، قال لها ضربت ولدي البارح. عباك اللي يضرب غوريان ويقزيه وكاع صاحبي تقهره، والله لا لقمة ما توليش تاكلها صديقي، بسبابك انت يا عائلة complète ضرها. نتمنى لكم كل خير، وكي تسمعوا هاد المصايب ديروا القلب، خاطر كاين رب رحامي هذه الدنيا. بارك الله فيكم، ونتمنى لكم كل خير. السلام عليكم.